مجموعة من المعلومات والأخبار اللي دائما بنحاول نسلط الضوء عليها، سواء عالمية سواء محلية اقتصادية وغيرها، الكثير من القصص اللي عم تصير بهذا الكوكب الغريب. ولكن دراستنا لليوم عن شيء يمكن كثار بيعانوا منه، أوقات ما بينتبهوا له لأنه هو يحدث وقت النوم، الشخير. ليش الرياكشن عم طالع فيي؟ انا ما بشخر. حسيت ما انا بدي اكتشف انه هلا انا ما بشخر، بس بتمنى اني ما تسمع الكلمه. اوكي، بدنا نشوف خالق بشار اذا طيب. الشخير يؤثر سلبا على مشكلات المراهقين السلوكيه، يعني الموضوع ما هو شغله بسيطه، في دراسات وراء القصص. قال كشفت دراسه جديده اجراها باحثون بكليه الطب بجامعه ماريلاند الامريكيه ان المراهقين الذين يعانون من الشخير المتكرر اكثر عرضه لمشكلات سلوكيه مثل قله الانتباه، خرق القواعد والعدوانيه، رغم انها لا يعانون من تدهور في قدراتهم المعرفيه. طبعا استندت الدراسة إلى بيانات لأكثر من 12,000 طفل شاركوا بدراسة التنمية المعرفية لدماغ المراهقين الوطنية، وهي دراسة كبيرة تهتم بنمو الدماغ وصحة الطفل في الولايات المتحدة. تم تسجيل الأطفال بسن 9 ل 10 سنوات، ثم تمت متابعتهم سنويا حتى سن 15 لتقييم تكرار الشخير وكذلك قدراتهم المعرفية ومشكلاتهم السلوكية بحسب هي الدراسة. وجد الباحثون أن المراهقين الذين يعانون من هي العادة 3 مرات أو أكثر في الأسبوع يظهرون مشكلات سلوكية، عدم انتباه بالصف، صعوبات ببناء صداقات، بالإضافة إلى مشكلات بالتعبير عن أفكارهم وعواطفهم. أوضحت الدراسة أيضا أنه مع ذلك لم يظهروا أي اختلافات بقدراتهم المعرفية مثل القراءة، اللغة، الذاكرة مقارنة بأقرانهم. طبعا يذكر أنه بفضل الأدوات الحديثة مثل الذكاء الاصطناعي بات بالإمكان إتمام التحليلات اللي كانت تستغرق أشهر أو أيام قليلة، لذلك يعتزم فريق البحث الاستفادة من هي التقنيات لدراسة مجموعات بيانات أكثر وتحليل العلاقة السببية بين الشخير ونتائج الدماغ بشكل أعمق. يعني ما توصلوا له كثير عميق. لا هو للأمانة عميق، خصوصا لما عم نحكي عن مراهقين. صحيح. يعني قدراتهم الدماغية بعدها مثل ما هي مثل أقرانهم، ولكن هي القصة اللي عم تصير شخير سواء مرة مرتين بشكل متكرر كل يوم ممكن تأثر على السلوك للأسف. يعني هي بتأثر على السلوكيات وبتأثر على المحيط وبتأثر على الأشخاص اللي نايمين جنب سواء المراهق أو غير المراهق. اليوم مشكلة الشخير وأيضا صرير الأسنان اللي ممكن يترافقوا مع بعض ببعض الأوقات ممكن تكون مشكلة للأشخاص اللي بيعانوا منها سواء مراهقين أو مثل ما ذكرنا الأشخاص الطبيعيين. لكثير أسباب. تابعوا أولادكم وخليكم شيكوا عليهم، وفي حال سمعتوهم عم بيشخروا ما تهملوا الموضوع والله تعبان، لا هو منه تعبان، ممكن يأثر هذا الموضوع على قدراته وعلى نموه وخاصة بمراحل المراهقة. خلينا نكفي حديثنا مشاهدينا ونروح لخبرنا الثاني يلي بيتعلق بموضوع الآثار وما أكثر الأخبار المضللة يلي بنشوفها اليوم على السوشيال ميديا، وكل شخص قاعد ببيته فجأة بيقرر ينبش صورة من 2012 من 2010 من 2000 وما بعرف قد ايه من 1900 وكذا، ويقول او يصرح والله تم اكتشاف ابجديه جديده، نسف كل الابحاث التاريخيه وكل البعثات اللي بتتعلق بالتنقيب على الاثار والى ما هنالك، وقرر هو انه هو اكتشفوا لوحه او رقيم جديد يتعلق باللغه العربيه او يتعلق بالابجديه اقدم من الرقيم اللي تم اكتشافه بسوريا. فهذا الخبر اللي تصدر السوشيال ميديا وصرنا نشوف يلا كوبي بيست صفحات، ما بعرف صفحه مثلا سيارات ما بعرف وين شو خاصه بهذا الخبر. ليه؟ هلا كمان انتم ايه لا تاخذوه بهالمنحى السلبي، يعني نحن مبسوطين انه في هي الاكتشافات. ايه لا انه عرفتي تبع تأجير بيوت بما بعرف شو منزله هذا الخبر. خير ان شاء الله. ليه؟ يعني اذا بدنا شويه ريتش، بدنا شويه فيو للصفحه، شو بدنا نمرق. هلا خلينا نروح للخبر ونروح لمديرية الآثار والمتاحف يلي نفت ما يتم تداوله عبر وسائل الإعلام حول اكتشاف أبجدية جديدة في تل أم المرا
بحلب. الجدير بالذكر وللنوه هو حتى بعض وسائل الإعلام العربية أخذت للأسف يعني الخبر كوبي وكان متصدر عناوين سواء نشرة أخبار أو برامج، بالإضافة مثل ما ذكرنا موضوع وسائل الإعلام. الخبر من وكالة سانا السورية، حيث نفت المديرية العامة للآثار والمتاحف حتمية أن يكون الاكتشاف الذي تم تداوله عبر وسائل الإعلام في منطقة تل أم المرا شرقي حلب أبجدية. وأكدت المديرية في بيان تلقت سانا نسخة منه أن هذا الاكتشاف هو مجرد فرضية نشرها عالم الآثار الذي عمل ضمن بعثة أمريكية في الموقع المذكور في كتاب له عام 2010. بس ارجعوا لعدكم إياها وحطوا أكثر من 20,000 خط تحتها، ضمن بعثة أمريكية في الموقع المذكور في كتاب له عام 2010. وأعيد تداوله مؤخرا دون وجود تقنيات حديثة أو تنقيبات حديثة في الموقع المذكور. وأكد مدير عام مديرية الآثار والمتاحف محمد نظير عوض في تصريح لسانا أنه مثل هي الدراسات تحتاج لوقت لإثباتها، وأنه ما يتم تداوله غير دقيق. وكانت وسائل الإعلام مثل ما ذكرنا تداولت الخبر اللي كان مفاده عثور فريق من المنقبين على أسطوانة طينية بطول الإصبع محفور عليها كتابة أبجدية أقدم بنحو 500 عام من النصوص المكتشفة سابقا. ما بعرف إذا الشباب يرجعوا بيعيدوا لنا الصورة يلي بما انه من كتاب يبدو بالشعر. هي الصور هي للبعثات تضمنت ايضا يعني الشيء اللي عم نحكي عنه اللي رقيم او اسطوانه طينيه. هلا هي من الشغلات المكتشفه قديما. الرقيم يلي بيتعلق ب هاي الاسطوانه يلي تم اكتشافها واللي تم توثيقها ضمن كتاب لبعثه امريكيه بعام 2010. تم رجع تداولها من اول وجديد وعلى اساس انه هي اكتشاف اقدم بنحو 500 عام من الرقيم يلي بيتعلق ب موضوع الابجديه او موضوع. هلا انا بحس انه في حدا كان عم يقرا هذا الكتاب وعرفت انه له علاقه او عم يحاول هيك يبحبش بالتاريخ السوري، فعم يقرا الكتاب ووجد هذا الاكتشاف او هي الشغله، قال لك لا اخذ صورتها انشرها على السوشيال ميديا، بركي مو منتبهين انه نحن تم اكتشافه عنا من قبل، فعرفت انتشر الخبر. ونحن صايرين بمشكله جدا صعبه بصراحه بخصوص السوشيال ميديا. بننسى دائما انه في مصدر للخبر، في مصدر اساسي للخبر. مديريه الاثار والمتاحف وغيرها الكثير من المديريات عندهم صفحات بينزلوا عليها الخبر، او من الوكاله الرسميه وكاله الانباء سانا بينزل عليها الخبر في حال تم اكتشاف اي شيء اثري او تصريح رسمي لاي مسؤول. دائما بننسى ناخذ المصدر الاساسي لكل خبر. اليوم في اكتشاف اكيد ما راح يتخبى او ما راح يتم تجاهله. اليوم التاريخ السوري حاضر دائما والاضاءه عليه موجوده دائما، فبالتالي اي اكتشاف يعمق يعني ربطنا اكثر ووجودنا بهي الارض اكثر اكيد ما راح يغيب او ما راح يتم تغييبه او السكوت عنه بشكل عام. هي كانت جولتنا على الاخبار مشاهدينا، اكيد مكفين معكم وراح نحكي عنكم وعن التوقعات للفتره القادمه بعد هذا الفاصل.